مريض مسالي ديال بصح. وشنو هو الهم الوحيد ديالو؟ هو la mutuelle. المهم هادشي علاش غبرنا. والوليد، والوليد، واش انت كتمرض انت غير باش تجي تعمر la mutuelle، ياك؟ خلينا نعاود باش نعمر. اش هو كيرجع بلا ما يدير والو؟ لا، 10% ولا 5%. 10% ماشي 75. وهي 75 ما عندي. الاخوان، عاد خرجنا دابا من عند الطبيب. والله ما كنا متوقعين هذا الخبر اللي قال لنا. بس عطانا واحد البريه، واحد la lettre، قال لنا obligé دابا غادي تمشيو تعسوه في السبيطار 2 jours. دابا غادي يضرب الغدا ديالو، غضرب الغدا ديالك الوليد، وغادي نمشيو ان شاء الله للسبيطار. غادي تنعس ديك 2 jours، حيت خاصينو بزاف ديال التحاليل الاخوان، وخاصينو بزاف ديال الامور. ما يمكنش ديرهم séparés، ديرهم انت في السبيطار نيشان في ذاك ال polyclinique. ابي دعيو معايا الخوت الله يرحم والديكم. لا، إن شاء الله. إذا جاب الله، اذا جاب الله مت المسامحه. هو يا قال لا لا لا، شنو صاحبي؟ واش دا يا ربي السلامه؟ كتفاين صاحبي. بالسلامه، راه قال لك هو بلي جيت تمشي تنعس. ايوا راه غتمشي تنعس. اه. لا، دابا كتعس في الدار. لا، قال لي نعس في السبيطار اصاحبي. راه داكشي اللي غتعسو في الدار غتعسو في السبيطار. وعلى شنو زايد؟ غير داك السيروم اللي معلق، داكشي اللي زايد. المهم قصي ديك الساعة يبان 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 يبان. اللهم امين، دعيو معايا بالشفاء الخوت. إن شاء الله، إن شاء الله تعالى. شكرا بزاف. صح الوالد، والله الا بصح. والله العظيم وغير دقتها مسكين. حلوا عينيا. ايوا الله يرحم لك الوالدين، داكشي دابا. شوف. ما بقيناش ندخلوا للسبيطار. اوه لا لا لا. بغيت دابا. السيروم، لا شوف، عرفتي السيروم شنو فيه؟ فيه salade fruits de mer. السيروم اللي هيعلقوا لك. Salade fruits de mer، وفيه الكفتة كواري ديال الحوت وديال الاخر. والله العظيم بالله. وياهو. وحق ربي داك الشيء كامل وغيدوز لك ان شاء الله. انت دابا غير ضرب هادي ترجع شي شوية ديال عصر، عصر لك حويمضات. عصر لك حويمضات. بلاتي ارى تشوف، ارى ارى. اخوان الاخوات، حطيت لكم واحد ال reel، غنحطو لكم بعد هذا ال story هذا. المهم بغيت هذا ال reel هذا نشوف فيه اكبر عدد ديال الدعاوي بالشفاء، حيت راه كينفعوا الدعاوي الاخوان. الوليد راه غادي دابا ان شاء الله للسبيطار باش الدعاوي ديالكم الخوت، الدعاوي ديالكم هما اللي غادي ينفعوني. الله يعطيكم. فالاخوان والله العظيم ما تعرف شكون اللي عامر وشكون اللي خاوي. المهم دعيو معنا. معلم. فالاخوان بغيت نشوفكم كاملين في les commentaires، دعيو مع هذا السيد هذا، اقسم بالله حيت راه vraiment محتاج الدعوات ديالكم. شكرا لكم بزاف. وليد، انت مقبل باش انك تنعس جوج ديال الليلات في السبيطار. مشينا هذا الصباح هذا عند الطبيب ديال القلب ودوز ليه فحوصات وعطانا واحد la lettre، قال لنا ضروري خصو يبات في السبيطار. انت بعدا ما مخلوعش ياك؟ لا، شوية. شوية ياك؟ إيه. دابا انا غادي نوجدك نفسيا باش ان شاء الله تعالى هاد اليومين دوز احسن يومين ديالك. يا كاين الويفي تما؟ كاين طيارة صاحبي. كاين كاع في القهوة ما يكونش تما في على هذيك الماكينة اللي كتقول تيت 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 فوق منك راه خدامه بالويفي. يعني غتشد منها هي الويفي وغيدوزو لك كاع الكابل. انت دابا ما خصكش تخيل راسك في السبيطار وتخيل راسك مريض. فشنو خصك تخيل راسك؟ خصك تخيل راسك بحال راك ناعس في دارك، غير هو الحيوطه مبدلين. وواحد الصوت اللي زايد هو ديك تيت تيت تيت. انت تخيل غير شي كاميو تحت منك كيرجع marche arrière، كل تيت مع دقات القلب ديالك. الا سمعتي تيت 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 عرف بانه راه دقات القلب تزادوا. نصوني عليهم. لا يا واقع، تصوني عليهم. شنو غير تصوني صاحبي على 19؟ شو على ماريشال ديال سميتو. اش من هو الماريشال؟ واش هو انت كاين في ايران؟ على سميتو هذاك اللي قبل سميتو. لا لا، جودان كاين ال major هذا كيتسمى. Major major. المهم دابا اللي بغيت نقول لك هو ديك التيت يقدر تزاد لك الا شتي شي فرمليه زوينة، كان يعني غير فاش كيشوف الانسان ما يسره كتزاد النبضات ديال القلب. ثاني حاجة بالنسبة للبياص راه غادي يكون مريح ان شاء الله تعالى. ولا بدا نديو معنا كاش. عرفتي علاش؟ باش نوفروا لك نفس الظروف اللي كنتي كتبات فيهم. هكاك الله يرحم والديك، نفس الريحة. نفس علاش الكاشه ديالك فيها شي ريحه؟ لا، باش الريحة اللي كنولف نعس بها. الله يرحم ليك الوالدين. كاين واحد الرقم، الرقم الاخضر هو النمرة ديال انايا. انا غادي نكون كندور في les régions ديالك 24 sur 24، كندور في les régions ديالك. عندك غير تمشي la ville. لا لا لا، هو قريب la ville، يعني منه وفيها. بعاد على الحفاري. لا يا وليد، انا اصلا غادي نسهر في شي حفره باش نبقى قريب ليك. ويا الله يهديك الجا. غنضرب امك انا ما لا، فينا الحفاري. فإلا خصاتك شي حاجة، عندك الاكل، الفطور، الغداء، العشاء، بالنسبة لهادو ما تهز ليهم الهم. لا راه كاين الماكلة تما كاين. لا ما خصكش تاكل الماكلة في السبيطار. المهم انت بانت لك شي فرمليه زوينة في هاد 2 jours غادي. ربي شوف كيفاش دير تاخذ النمرة ديالها باش ان شاء الله. الله يهديك. ربي الله يرحم والديك الوالد، الله يرحم والديك. غنشوف كيفاش دير. ال service camarade البري. شوف الحفاري، الحفرة حدا حفره. ما عندكش مشكل. لا بين حفره وحفره حفره. وهاد الليلة غنمشيو للحفره. مشكل والله يهديك. الجوا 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 كاين. لا لا، غنبقى غنبقى، لا ما كاينش دابا، تدخل. اخوان الاخوات، السلام عليكم، شكرا لكم بزاف حيت سولتوا في الوالد والدعوات ديالكم حتى هما. المهم بالنسبة غير الحالة ديالو راه مستقره لحد الان. البارح مع 4 الصباح شداتو شي crise cardiaque وطلع ليه، طلعوا ليه الدقات ديال القلب. واضطروا انهم يطلعوه la salle de réanimation. والحمد لله دابا راه مزيان، déjà خديت ليه الدم. شنو اخر؟ المهم ça va ça va، الحمد لله. مازال دابا الطبيب يلاه خليته غادي يخرج عند الاخت ديالي باش يقول لها الحالة ديالو، وانا نيت راه خصني نمشي نجيب ليه شي دواء دابا. المهم الامور لحد الان تحت السيطره، واخا راه يقدر في اي لحظة يا ربي السلامة تطرا شي حاجه، ولكن الحمد لله نتفائلوا خير ان شاء الله. صدعتينا صاحبي، اسكت شويه، اسكت شويه. عقلت على الاخوان على الدار فاش طاحت الشتا، كان هنا واحد ال piscine، دابا الاخوان ما بقاش ال piscine. وين هذا؟ وفين غتسكنوا دابا هنايا؟ واش غتسكنوا؟ مادام مريضه وسكنوا هنا، كيفاش غتسكن هنا دابا؟ هنا المشكلة هذه، محتلين الملك العمومي نتوما المحتلين الملك العمومي، شي نشوف معاكم. صافي صافي.